السلام عليكم لي زامي. اليوم جيت معكم بكويك فيديو ريفيو على واحد الكوين سلاش ميتافيرس سلاش كريبتو سلاش جيم. الوغ هاد لو جو سميتو ريفومون و كاين يمكنكم تشريوه في جيت دوت اي او ولا يوني سواب ولا بانكيك سواب داخل في تو سكي ميتافيرس وكتلعبوا له. سي ان جو تقريبا داير بحال بوكيمون مي اون مود ديسنتراليزي وفيه لا رياليتي فيرتوال. شنو غنهضروا على هاد لا فيديو فيها؟ غنهضروا على شنو هو ريفومون، شنو هما التوكنومكس ديالو، كيفاش مديستريبيوين وكيفاش خدام الكوين ديالو، وشنو هو الابسايد بوتنشال ديالو، شنو هما لي كاركتير اللي كاينين ولي كاركتيرستيك ديال هاد الكريبتو هادي. الا بغيتو ديما تبقاو اجور على لي كريبتو جدادين اللي كيخرجوا واللي عندهم بوتنسيال كبير باش يطلعوا 100 مره 10 المرات 5 المرات لو كابيتال اللي تقدروا تانفيستيسيو فيهم، ابوناو لا شين وديروا جيم واكتيفيو لا كلوش باش تبقاو ديما اجور. يلا ندوزو لا فيديو. Alors, Revomon sur CoinGecko. CoinGecko, ouais, le site l'idée de CoinMarketCap, ولكن CoinGecko ils sont beaucoup plus réactifs وعندهم tokens كيتحطوا كيتليستاو فيه شي مرات قبل من CoinMarketCap. دوكو اليوم غنوريكم هاد توكن على CoinGecko. التوكن كما كتشوفوا عنده circulating supply ديال 22 مليون ديال توكنز دابا. التوتال سبلاي ديالو 100 مليون و الماكس سبلاي ما عارفينوش هنايا في كوين جيكو، ولكن غنشوفوا في السيت الا لقينا دوطخ انفورماسيون عليه. لو بري ديالو دابا اليوم الثمن ديالو هو 0.67 دولار. و الا جينا نشوفوا هنا في لاشارت نديروا الماكسيموم في الريليز ديالو فاش تلونسا بحال تلونسا ب 1 دولار 70 بحال باش تليستا كان 1 دولار 70 وشفنا بان لو بري ديالو طاح وهبط ودار هاد لا فيغور هادي. عندنا هنا بحال كتشوفوا هنايا اون سورت دو زون دو ريزيستانس في الثمن ديال 1 دولار. غادي تكون واحد سيلين بريشر، الناس فاش يوصل لهاد الثمن هذا الناس كيبداو يبيعوا، ولكن سي جوست شنو سميتو سي جوست او نيفو ديال هادشي ديال هاد لا شارت هادي او نيفو زعما ميكرو ديال لو بري. ولكن او نيفو ماكرو نقدروا نشوفوا بان عندنا ابسايد بوتنشال كبير، سورتو بان الا جينا نشوفوا الماركت كاب ديالو 14 مليون ديال دولار وافيك تريدين فوليوم في النهار ديال مليون ديال الدولار. 14 مليون ديال الدولار سيتادير عندنا دوطخ جو. الا جينا نشوفوا بحال دابا في كوين ماركت كاب نديرو كوين ماركت كاب ونشوفوا لي جو اللي عندنا في توب 100 ولا في توب 200 ولا في عندنا بحال دابا اكسي انفينيتي واصل 9 ديال المليار ديال الدولار. سيتادير شحال؟ سيتادير تقريبا 100 مره اكثر، لا 900 مره اكثر منه. ولكن سي با سا نوتر سوجي. حنايا ما نقولوش بانه يوصل بحال اكسي انفينيتي، نقولوا يقدر يوصل نمشيو ليسباس ديال بلاي تو ايرن ونشوفوا لي جو الاخرين اللي كاينين عندنا. دي ساند بوكس وصل 2 بليون اللي هو 2 المليار ديال الدولار. عندنا ماي نيبورد اليس 300 مليون. سيتادير كو عندنا ابسايد بوتنشال ديال او موان 10 المرات. سي ان upside potential اللي كبير، سورتو بان الا عرفنا بان هاد ريفومون ميم ليستاش في الاكسشينجز الكبار وكاين يمكننا نشريوه في بانكيك سواب ويوني سواب وجيت بوين اي او. الا بغيتو تشريوه خصكم تمشيو للبانكيك سواب ودخلوا توكن ديالو السميه ديال هذا. خصكم يكون عندكم بي ان بي، تقيدوا في باينانس توجور لو لين دون لا ديسكريبسيون وتشريو تشريو بي ان بي ديالكم وغتيليشارجي واحد ليكستونسيون في جوجل كروم سميتها باينانس واليت، كتلينكيوه مع الكونت ديالكم ديال باينانس وكترانسفيريو لي فون هنايا وكتجيو لهنايا كديروا كونيكت واليت. كتختاروا تقدروا ديروه بميتا ماسك، ولكن دو بريفيرونس ديروه بالواليت ديال باينانس.
كتدخلوا البي ان في ديالكم ولا يو اس دي تي ولا شنو ما كان ومراها كتشريو هاد التوكن ديالكم. دوزو لو سيت ديالهم ريفومون بيتا ميتافيرس فيرجن افيليبل ناو تقدروا تلعبوا فيها اليوم. تاجر كو لو برودوي ديالهم il marche. هنا كتشوفوا دايرين اون بوتيت اطلع على لو جو ديالهم وإلا هبطنا جينا شفنا what is Revomon. Revomon is an exciting new metaverse that combines an incredible immersive. مهم شنو خصكم تعرفوا على Revomon c'est que Revomon c'est un jeu li fait tout ce qui est métaverse, c'est-à-dire décentralisé puisque c'est une crypto, ou metaverse c'est-à-dire monde virtuel fait NFT, c'est-à-dire اي حاجه ربحتيها ولا اي حاجه شريتيها كتسوى دو لارجون. الاونرشيب دايرين بان كل حاجه كتكون ديالك غراس ليثيروم ERC 721 وهي سي decentralized autonomous organization, c'est-à-dire que الناس اللي earning token هما اللي كيفوتيو وكيقولوا شنو هما لي شانجمون اللي يقدروا يداروا على لا بلاتفورم وإلا ما عجبتهمش شي حاجه في الجيم لي زاميليوراسيون اللي كاينين، c'est-à-dire سي ان تروك بارتيسيباتيف و ديموقراطي. بلاي تو ايرن كتربح وانتيا كتلعب، c'est-à-dire كو نتايا بحال دابا الا كنتو كاملين لعبتو في الدوفوس غتكونوا ما عرفتش شحال لقيتو من ساعه انفيستيتو فيها فهذاك لو جو هذاك ومع كان عندكم تقريبا حتى شي غوتور سور انفستيسمون. هنا شنو لو تروك برينسيبال ديال هاد بلاي تو ايرن، c'est-à-dire كو نتايا اون طون كو جوور تقدر تربح تدخل انكم من هاد الشيء كامل. اون بلوس دو سا انك تقدر تستيكي وتفارمي، c'est-à-dire غادي تجي عندك بحال دابا شريتي ريفومون شريتي ما عرفتش شحال ديزون $100 ولا $10 ولا $50 ولا $20 تقدر تستيكيها، هي غتخبعها في واحد الفارم ولا ستيك بول كيسميوهم وغادي تربحوا سواء NFTs سواء نفس لو توكن. هنايا دايرين هنا البرايس ديال بريسيل اللي داروه قبل ما يشريو قبل ما بلوتو ما يلونسيو التوكن، c'est-à-dire que هاد لو بري هذا اللي عندنا هنايا c'est les investisseurs Luala Launchpad Sales, c'est-à-dire que Revomon lance Launchpad, c'est-à-dire que c'est un projet li validato Launchpad ou darcho في la circulation ou تباع ب 0.14 ودابا حنا لو بري اللي عندنا دابا هو un prix de 0.6، c'est-à-dire تقريبا 6 المرات سكي pas grand chose بالنسبه les autres projets اللي كنشوفوا كيتلونساو في لي لانشباد كيضربوا 100 مره لو بري انيسيال. توتال سبلاي هنا عندنا 100 مليون ديال ريفومون. توكنوميكس دايرين لنا هنايا انلوك سكيدجول عندنا من 100 غيطلعوا حتى ل 41 مازال 41 مليون توكنز من هنا ل 2024. هنا كما كتشوفوا لي زالوكاسيون ديالهم ليكو سيستيم مخلينو 11%. يوني سواب ليكويديتي باش يتشراو ديكشي يوني سواب جيت دوت اي او وغيتباعوا اون بلس لي اكسشينجز وديكشي. لي بارتنير ديالهم عندهم 7%. ماركتينغ 22%. ستيكينغ والفارمينغ c'est-à-dire كل مره كتستيكي 35 من التوتال ديال ديكشي غادي تريوارداو به الناس حيت هو مبني على بلوك تشين ديال بروف اوف ستيك. الا ما كنتوش فاهمين شنو بروف اوف ستيك كان ريكوموندي لكم تمشيو تشوفوا لا فيديو على الكاردانو اللي غتافيش لكم او ادروات. هنا كيوريونا كلكو بيتي كاركتير ديالهم غوروكس غورغانو هذا سي ليفولوشن ديالهم ou des petites descriptions عليهم. on reconnaît le style ديال اللي كاين بحال في بوكيمون، c'est-à-dire que الا كنتو لعبتو البوكيمون جو كان عندكم في الايفون ولا هذا راه il a connu une très grande explosion وكان بزاف ديال الناس لعبوا له، c'est-à-dire que le jeu en soi عنده واحد لا فالور وكان عنده واحد le public cible اللي غادي يلعب له. نشوفوا عندنا التيم ديالهم عندنا جوردان ليتري اللي هو السي او ديالو سون لا بلوبار ديالهم سي دي فرونسي كاملين تقريبا. وكنشوفوا بانه لو بروجي عنده عنده دي فوندمون وعنده بنادم اللي مباكوبيه هذا كوفاوندر سي تي او ريفومون دي ام سي سي. عندنا هادو جيم دايركتور و ندوزو لي بارتنير ديالهم. عندنا سايد كويست عندنا ال في تي كابيتال عندنا بي جي ا عندنا ديفاي اوف ترونز عندنا تيفيود.
وندوزو حاجه اللي بغيتو تزيدوا تاكدوا منها. ندوزو لو كونت ديالهم تويتر. لو كونت ديالهم تويتر كيبين لنا بان عندهم 24000 ابوني. c'est-à-dire que la communauté كاينه une communauté اللي elle veut participer و ils sont actifs في تويتر. c'est-à-dire انت اخر publication عندهم elle date de 3 heures. Metaverse qui publie leur caractère اللي غادي تكونوا leur NFT si vous voulez. وهنايا كما كتشوفوا عندنا واحد الجيم بلاي صغير على هاد ريفومون نشوفوه ensemble. باش تلعبوا له خصكم كاسك ديال رياليتي فيرتوال. و لو جو راه دابا راه خدام. People can't really get right now, so the ones that are hard, like for example, Area 1 and Area 2 Revlon will probably sell more, like the rare ones. Yeah, you know, I mean, Quantivo is kind of high demand right now. Yes, yeah. People starting to realize Quantivo is a lot of... Voilà, هادي c'est une petite إطلالة على le gameplay ديالهم. إلا بغيتو تيليشارجيو كان عندكم لو كاسك ديالهم خصكم تكونيكتيو خصكم تيليشارجيو لابليكاسيون ديالو. هنايا الا كانت عندك كويست اوكولوس ديال فيرتوال رياليتي ولا الا كان عندكم ان بي سي نورمال ولا ان اوتر سيبور اللي تقدروا تلعبوا به الوغ تقدروا تيليشارجيوه هنايا. فوالا سي تو بور هاد لا فيديو. الا عجبتكم وإلا تعلمتوا شي حاجه جديده n'oubliez pas de vous abonner, ça supporte la chaîne, de laisser un like, de nous écrire un commentaire باش تقولوا لنا شنو هما الكوينز وشنو هما الرقميه اللي بغيتو نهضروا لكم عليهم في لي فيديو جايين. موعدنا في اون فيديو مقبل. وإلا بغيتو حتى نتوما تشريو دي كريبتو faites en sorte de cliquer sur le lien dans la description باش تقيدوا في باينانس parce que vous aurez 10% de promotion على les achats ou les frais de transaction ديالكم. Merci d'avoir regardé la vidéo. وموعدنا ان شاء الله la prochaine fois pour une prochaine vidéo sur les crypto-monnaies. Au revoir.